تشتري شوفرليه اوبترا ولا واحدة من العربيات دي؟ من كام يوم المنصور للسيارات قدمت شوفرليه اوبترا المجمعة محليا في مصر بفئتين، الاولى LS ب 725 الف والثانية LT ب 750 الف. وكالعادة من ساعة ما اتقدمت شوفرليه اوبترا والمقارنات بدات ترف من السما ما بينها وما بين عربيات سيدان وهاتشباك بنفس السعر، زي BYD F3 موديل 2025، الفئة الثانية ب 730 الف شيري اريزو 5 موديل 2025، الفئة الثالثة ب 735 ألف سوزوكي سويفت موديل 2024، الفئة الثالثة ب 745 ألف نيسان صني موديل 2025، الفئة الثالثة ب 765 ألف. وبالرغم من إنها أغلى ب 45 ألف، إلا إن هيونداي اكسنت RB دخلت في المقارنة بموديل 2025، الفئة الأولى ب 795 ألف جنيه. فلو أنت هتختار، هتشتري شوفرليه أوبترا الجديدة ولا واحدة من العربيات اللي قلت لك عليها دي؟ اكتب لنا رأيك في الكومنتات. عربيات يعني Contact Cars.